مار كابر علماء وفاة كاف سال علام محمد أمان الجامع رحمل 1996 همزة علام عبد العزيز بن باز رحمل 1999 همزة محدث كبير علام محمد ناصر الدين الألباني رحمل 1999 همزة علام محمد بن صالح العثيميين رحمل 2001 همزة علام مقبل بن دلوادع رحمل 2001 همزة علام أحمد بن يحيى ألف دجر النجمة رحمل 2008 همزة علام زيد المدخل رحمل 2014 همزة علام محمد بن عبد لوب لو صاب العبد لا رحمل 2016 همزة علام محمد علي آدم الأتيوبي رحمل 2019 همزة علام فلاح إسماعيل من دكار رحمل 2020 همزة علام حسن عبد الوهاب البنا رحمل 2020 همزة علام صالح للحيدان رحمل 2022 همزة علام عبيد الجابر رحمل 2022 همزة علام عبد للقصير رحمل 2024 همزة علام ربيع بن الدلمدخل رحمل 2025 همزة شيخ علام عبد العزيز بن عبد آل الشيخ مفتى عام سعودي عرب رحمل 2025 همزة لرب العزة إن سب جليل القدر علماء كمغفرت فرماء إنك قبر كونور سين باء راء دال أورمت مسلم كو إنك افعل ما ودينا في لوض وبروكات سين ميشباء راء من ند فرمات راء أرحم الراحمين إنك افعل مكو صدق جاري بنا إنك دعوة وتصاني فكو قبول فرمن أمتكو إنك افعلوم وبروكات سين ميش نفعنون التنراء أور إنك افشى رد أور متبعين كاف ذريع دين كوز ندرك يلل إنك لغزشكو معاف فرمن إنك طاعاتكو ألف نابار ألف مي مقبول فرمن أور إن سبكو ألف نون حبيب محمد صلى الله عليه وسلم كشفاعة نصيب فرمن أور مي باء ألف مقصور إنسين استفاد كرن كتوفيق عطا فرما آمين يا رب العالمين.